Bon، بالنسبة للناس اللي دخلوا عندنا على فيزا بحث عن عمل، يقدر يكون ما عجبهمش le prix، ولا يقدر يكون جاتهم ديك la prestation واقيلا غاليه، ولا جاتهم انه راه ما يقدروش يديروها. الله يحسن العوان، حنا عارفين ان la période ديال العيد وكذا وكذا وكذا، ولكن اخويا راه خصك تفهم واحد الحاجه، ان الفيزا كما كانت راه فيها شروط وفيها مصاريف. وبقى اسمع باش تفهم. نفترضوا انت سيدي باغي تدفع فيزا سياحة مثلا، باغي تدفع l'Espagne. واش عارف الموعد ديال l'Espagne شحال كيحسبوه؟ مثلا les prestations ديالو راه impossible تقدر تاخذو لراسك، لان الموعد l'Espagne دابا ولا من اصعب المواعيد، ولا الفيزا، لان ال BLS général، ال BLS باش تاخذ لها الموعد ديالها c'est pas facile، ماشي l'Espagne ولا البرتغال، لان ال rendez-vous راه كيتحل في 5 دقائق كيطير كل شيء. هذا واحد. زوج، ان خصك تفاليديه ال lien de rendez-vous ملي كتشدو كيت expira après 5 minutes. هذا جوج. ثالث حاجه، الا ما خلصتيش في ديك 5 minutes وبال carte guichet ديالك اللي فيها سميتك وكنيتك، والله لا دزتيها نهار ال rendez-vous. كيفيريفيو معاك النمرة د la carte وال CVR والسميه والكنية اللي كاينه في la carte. واخا تخلص لامك ما يعقلوش عليك، هي تخلص بال carte guichet ديالها. اي سي، ومن فوق هذا الشيء خصك السيلفي، خصك تصور. كاين اللي كيدير story، كاين اللي سيلفي، كتبقى تشوف ها وها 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 وما نعرف كاع فين باغيين يوصلوا، ولا اله الا الله. زيادة على ذلك خصك تعساس عليه، خصك واحد الشهر ما تاكل ما تشرب ما والو، خصك تبقى عساس عليه. هذا الشيء غير باش تشد rendez-vous، غير باش تشد rendez-vous في ال BLS ايا الشريف. اما الملف ديال الفيزا بحث عن عمل ماشي هو داك الملف اللي كتعتقدوا ولا كيخرجوا يقولوا. اللي بغى يهضر يهضر، انا غادي نعطيكم القاصح. الفيديوهات الجايين ما كان الفيزات غتشوفوهم. انا كنت ما بغيتش نلونسي الفيزات، ولكن من هاك ما كان غير الدليل، لانكم نتوما كيسعوش. حنايا brand ب 2018، ال carrière الوجه، ثلاثة المكاتب اللي كاينين في لشبونه وباري المغرب، وتجي انت تقول لي انا علاش غنخرج نقول لك كاع دير؟ علاش؟ الا كان هادشي ماشي بصح علاش غنقول لك ديرو؟ واش انا غنخسر معاك الوجه ديال الناس؟ راه كتاخذ المواعيد وكتبصم هنا وكتاخذ وراقيها. نوض الشريف كاع dossier فيه واحد 50% كدار هنايا، المحامي كيتخلص باش كيدير داك الشيء، راه ماشي انايا غادي نقول له دير داك الشيء فابور في سبيل الله. هذا واحد. جوج، dossier فيه assurance، فيه موعد كيتخاد، فيه validation، فيه واحد التماره كتضرب، كاين واحد ال centre d'emprego كنخرجوا به واحد القبول، كاين واحد traitement ديال le dossier معاك نتايا، ناهيك على ال contrat de logement اللي خصها تكون confirmée هنا، ولا les réservations خصهم يكونوا confirmés ناضيين، و les réservations ديال الطيارة تا هما خصهم يكونوا ناضيين aller-retour. دابا هاد الناس كاملين، هاد les prestataires اللي معانا، نقول لهم خدموا في سبيل الله مع هذا السيد. اخويا انت الا بغيتي تدفع فيزا، انت الا بغيتي تدفع فيزا ودرتي registre commerce، حليتيه جديد وخدمتي به واحد العام، راه غيكلفك داك الشيء، راه ما يقدر يكلفك اكثر ب 20000 درهم. الا درتي غير registre commerce وخدمتي وخلصتي ال TVA وخلصتي la patente وخلصتي ال cotisation minimale وخلصتي ال comptabilité وخدمتي بداك الشيء، واش تصحاب لك انت غتدفع فيزا السياحة ويعطيوك؟ غا الملف باش يتوجد مع الموعد راه غيدي لك واحد 2000 درهم ولا 3000 درهم، غا الموعد والملف. عاد ناهيك على ال déplacement اللي غديبلاسا، وزيد لها l'assurance وزيد لها وزيد لها. dossier ديال الفيزا دابا في المغرب، بالرغم انني دابا ما كنشجعكمش كاع تقول، انا ما كنقولكش خدم عندي touriste، dossier ديال الفيزا اللي بغيت تدفعو خصك 5000 درهم مع dossier ديال الفيزا، وشوف واش غيعطيوك ولا يرفضوك. انا براسي نهار كنت في المغرب دفعت الفيزا كان كلشي مقاد، خمسة د الفيزات زبالة فلوس 6 ساعات عطاوني. وهنا معنا ناس دابا شحال من فيزا دفعوا، شحال من فيزا، وشحال من واحد شرا شركه، وشحال من واحد دار شركة ودفع المرة الاولى والثانية والثالثة حتى الرابعة عاد عطاوه. ولا وشو سولوا شحال كلفوا. راه الفيزا هكا دايره، كاين اللي كتجيب ضربه لصقت، كاين اللي كتبقى تخسر وتخسر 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 حتى لواحد النهار كتشد. راه ما كاينش شي فيزا فابور عباد الله في العالم كامل. ولا بغيتي تدفع فيزا راه ضروري خصك تكون خدام، يا salarié يا عندك شركة يا مقاول ذاتي، وهذا الشيء راه كتخسر فلوس. وتالي frais د القنصليه اللي غتدفع لداخل قول لهم حتى هما يردوهم لك. راه le remboursement راه c'est impossible اصاحبي، راه ما كاينش. مول l'assurance راه ما غيردلكش، مول réservation ما يردلكش، المحامي ما يردلكش، ال comptable ما يردلكش، مول registre commerce ما يردلكش، اللي حلك الشركة ما يردلكش. راه ما يمكنش هادشي، ما يمكنش غتقول انا غنحل شركة ولا ندير وفي الاخر نقول واش غادي rembourser. وسير عند ال comptable قول له رد لي فلوسي، ولا سير عند TVA الضريبة قول لها رد لي فلوس. ما يمكنش هادشي. انا كنحاول نشرح لك، اللي بغيتي تقبل هادشي تقبلوه، ولا بغيتي ما تقبلوش ما تقبلوش، ما داك الشيء كيبقى ديالك نتايا. ولكن راه الفيزا شئت ام ابيت والله حتى تخسر الفلوس عاد باش تاخذها. ما كاينش شي فيزا فابور كاع نهائيا. كيما عندك الفلوس باش غدير registre commerce ولا غادي دير l'assurance ولا غدير réservation ولا غدير محامي ولا غتخلص الطيارة ولا غتجي تاكل وتشرب وتشرب، كيما كنتخلصوا حنا les prestations ديالنا. الصلاة على النبي، راه سبعة بينا خدامين وانا الثامن، راه ما يمكنش هاد l'équipe كاملة غتخدم معاك فابوره. كاين واحد le prix raisonnable. بغيتي مرحبا، ما بغيتيش الله يسهل عليك، قول غا كلمة طيبة وصلت على النبي. يمكن اللي طولت عليكم هذا الفيديو، ولكن هذه هي الحقيقه. اللي بغى مرحبا، واللي ما بغاش الله يسهل عليه، الله يعاونكم.